اهلا بيكم في محاضرة البرين ايميجينج. انا معتز عاصم، خريج كلية طب اسكندرية، وحاليا بعمل ماسترز ان بايوميديكال انجينيرينج في جامعة بوغازيتشي. دي صورة المخ بتاعي بالفانكشنال ام ار اي وانا بعمل اكسبيرمنت عن الوركينج ميموري. في المحاضرة دي هشرح لكم ازاي الفانكشنال ام ار اي بيشتغل، وازاي الريسيرشرز بيستخدموا الفانكشنال ام ار اي او other brain imaging techniques عشان يعرفوا المخ بيشتغل ازاي او عشان يعالجوا المرضى. وفي اخر المحاضرة هيكون في فيديو عن real functional MRI experiment. في الأول عايزكم تعرفوا إن المخ متحول بطبقات كتيرة زي السكين والماسل والبون، وعشان تشيل كل الطبقات دي انت محتاج عملية جراحية. ومن هنا جت الحاجة ان لازم يبقى فيه أجهزة تقدر تشوف المخ وتعرف يشتغل ازاي من غير ما نحتاج العمليات الجراحية دي. زمان عشان ما يفتحوش دماغ بعض كانوا بيدرسوا المخ عن طريق شكل الدماغ. يعني لو حد عصبي وعنده كلكعة في الناحية اليمين من دماغه يبقى الحتة دي من المخ ليها علاقة بالعاطفة. الموضوع ده كان له فيلد لوحده اسمه فرينولوجي، وحتى دي صورة مجلة علمية عن الفرينولوجي اللي نشر الأبحاث فيها. احنا ممكن نضحك على الكلام ده، ولكنه قائم على فكرة ما زالت تستحوذ على فهمنا للمخ حاليا، وهي الفانكشن سبيشاليزيشن. بمعنى ان البرين كل حتة فيه سبيشاليزد لفانكشن معينة. من هنا كانت فكرتهم ان لو مكان في البرين سبيشاليزد لصفة معينة، المكان ده هيكبر وهيزق السكال ويغير شكل الدماغ. طبعا هم كانوا بيبالغوا وطلعوا غلطانين في الاخر، ولكن لحد النهارده في ديبيت هل المخ مقسم لاجزاء وكل جزء ليه فانكشن، ولا في اجزاء مش مختصه بفانكشن معينه. الطريقه الوحيده اللي كانوا يقدروا من خلالها يفتحوا دماغ الواحد كانت بعد ما يموت ويدرسوا شكل مخه. الاسلوب ده بنستخدمه لحد النهارده واسمه نيوروسايكولوجي. اول مثال ليه كان لما عالم اسمه بيير بول بروكا بيدرس البرين بتاع بيشنتس جالهم ستروك وبعدها فقدوا القدره على الكلام، ولقى ان البيشنتس دول كلهم عندهم اصابة في حتة في الفرونتال لوب، واتسمت الحتة دي باسم بروكاز اريا. اتبنى على الديسكفري دي وغيرها اشهر سبيتش موديل. جزء منه هو ان بروكاز اريا مسؤول عن السبيتش برودكشن او ان احنا نقدر نتكلم. بس في limitations لاسلوب النيوروسايكولوجي ده، زي انك مثلا مش عارف هل بروكاز اريا هي المسؤولة عن السبيتش برودكشن فعلا، ولا مجرد بيعدي من خلالها كونكشنز رايحة لسنتر تاني. طبعا من خلال brain imaging دلوقتي عرفنا ان في نتورك اوسع واكبر للسبيتش برودكشن، وبروكاز اريا مكانها مختلف من شخص للتاني. اللي فات كانوا مثالين بساط ليه احنا محتاجين لبرين imaging techniques. ده ideal method انه يكون non invasive، ان انا مضطرش افتح دماغ، انه يكون with a high spatial resolution، يعني يقدر يقولي بدقة which part of the brain is functioning، انه يكون بهاي temporal resolution، يعني اقدر اعرف امتى الجزء ده من البرين اشتغل، هل في السكند اللي فاتت، هل في الملي سكند اللي فاتت. واخر حاجة انه يكون cheap، مثلا جهاز الام ار اي بيكلف ملايين. للأسف مفيش ولا ميثود فيها كل الكاركترستكس دي، كل ميثود ليها pros and cons. currently في brain imaging methods كتير، من أكترهم استخداما هو magnetic resonance imaging أو ال MRI. ده ممكن نستخدمه علشان نعمل structural MRI، diffusion tensor imaging أو DTI، magnetic resonance spectroscopy أو ال MRS أو ال functional MRI. كمان في ال Positron Emission Tomography اللي هو ال PET scan. كمان في ال electrophysiological اللي هو ال EEG أو ال magnetoencephalography اللي هو ال MEG. أنا هتكلم specifically عن ال functional MRI وال PET scan، ودول بيعتمدوا على concept اسمه Neuro-vascular coupling. وهتكلم باختصار عن بقية الميثودز التانية زي ال EEG وال MEG المعتمدين على concept مختلف وهو ال electrophysiology. نبتدي بال Neuro-vascular coupling. ال brain has a rich blood supply زي ما انتوا شايفين في الصورة دي. ال neurons وال blood vessels are closely linked. الفكرة ببساطة ان لو نيورون بقى active ال blood supply اللي بيروح له بيزيد، والفانكشنال ام ار اي والبات سكان كل واحد بيقيس الزيادة في البلاد سبلاي دي بسيجنال مختلفة. في البات سكان انا بحقن الشخص براديو اكتيف موليكول، ممكن يكون اتاتش لنيورو ترانسميتر معين، مثلا عايز اعرف بيتجمع فين في البرين، وبستنى فترة حوالي نص ساعة لحد ما الموليكول يتجمع في البرين. نفترض ان هو اتجمع في البيزل جانجليا هنا مثلا. الراديو اكتيف موليكول is unstable، يعني it will lose a positron
وهيخبط في إلكترون يطلع جاما ريز اللي بتبقى ديتكتد بالسكانر. في الآخر يديني الصورة دي اللي بتورينا مكان تجمع الراديو اكتيف ماتيريال بالأحمر موجود فعلا في البيزل جانجليا. طب ايه الليميتيشنز بتاعت البات سكان؟ أول حاجة إن هو invasive، يعني أنا اضطريت أحقن الشخص بالراديو اكتيف ماتيريال. تاني حاجة إن هو it has a relatively low spatial resolution، في مسافة ما بين الأوريجين بتاع الجاما ريز وما بين ال area of concentration، المسافة دي بتبقى في حدود سنتيمترز. تالت حاجة إن هو it has a slow temporal resolution، إن أنا بعمل scanning للمخ كل كام دقيقة every few minutes مش every few seconds. في ال MRI قصة مختلفة. من الفيزيكس ممكن تكونوا عارفين إن الإلكترونز أو البروتونز بتلف حوالين نفسها، فبتبقى كأنها ماجنت صغير low polarity أو spin direction. أكتر بارتيكل موجود في جسمنا هو الهيدروجين بروتون، عشان جسمنا مليان H2O اللي هي المية. من غير أي تأثير خارجي الهيدروجين بروتونز في جسمنا كل واحدة ليها spin direction مختلف. فكرة ال MRI إن أول خطوة بعرض الجسم للمagnetic field قوي بنسميه ال B0، فكل spins بتاخد نفس الدايركشن بتاع ال B0 magnetic field، وبعدين بأبلاي another magnetic field بنسميه ال B1 perpendicular direction، فالسبين هياخد الدايركشن بتاع ال B1 field، وبعدين بطفي ال B1 field فالسبين هيرجع للدايركشن الأولاني، وبنسمي الوقت بتاع البروسيس دي relaxation time. based على الوقت اللي بقيس فيه السيجنال خلال relaxation time بقدر أعرف properties عن البرين تيشو، عشان كل تيشو ليها سيجنال مختلفة. دي صورة ال MRI scanner وازاي ال B1 وال B0 magnetic fields are applied. ده brain scan using T1 relaxation time، وده relaxation time طويل، وده using T2 star relaxation time، وده relaxation time قصير. شايفين الفرق في الاناتوميكال ديتيلز؟ كل ما وقت السكان بقى قصير كل ما الاناتوميكال ريزوليوشن بقت اوحش، وده تريد اوف موجود في كل MRI scans. الفانكشنال MRI signal بنسميها blood oxygen level dependent signal أو BOLD signal. At the basal level of neural activity ال blood flow برضو بيكون at the basal level، وبيكون في oxy و deoxy hemoglobin. السيجنال من T2 star relaxation time scan اللي أنا لسه متكلم عنها تبقى sensitive للديوكسي hemoglobin concentration عشان it has paramagnetic properties، بمعنى إنها بتقلل ال MRI signal. لما النيورال activity بتزيد البلاد فلو كمان بيزيد and it washes out the deoxy hemoglobin، فال MRI signal بتزيد كده، يبقى الجزء الأكتف في البرين has a stronger MRI signal. طيب ازاي بستفيد بكل الكلام اللي فات ده عشان اعمل experiment افهم منها المخ بيشتغل ازاي؟ انا هستخدم الاكزامبل اللي موجود عندكم في كتاب النيوروساينس. مثلا انا عايز اعرف اني جزء في الفيجوال كورتكس له علاقه باني اشوف الالوان، واني جزء له علاقه باني اشوف حاجه بتتحرك قدامي. لو عملت functional MRI scan لشخص وهو بيتفرج على الصوره بالالوان او صوره فيها نقط بتتحرك، هلاقي ان ال areas V1 و V2 هما اللي active، ودول primary visual cortex areas بيبقوا active لما ابص على اي حاجة. بس لو طرحت الاكتيفيتي بتاعة البرين وهو بيبص على النقط اللي بتتحرك من الاكتيفيتي بتاعة البرين وهو بيبص على الصورة بالالوان، هلاقي ان area V4 هي اللي بتبقى active. ولو عملت العكس وطرحت الصورة اللي من الالوان الصورة اللي بالالوان من الصورة اللي بالنقط، هلاقي ان area V5 هي اللي بتبقى active. لما بقارن الاكتيفيتي بتاعت كونديشن بكونديشن تانية شبهها بس مختلفة في حاجة واحدة، هقدر اعرف الجزء في المخ اللي مسؤول عن الحاجة المختلفة دي. فانا لما طرحت الصورة اللي من الالوان من الصورة اللي بالنقط، النقط دي ابيض واسود، فانا شلت كل الاكتيفيتي اللي ليها علاقة بالصورة ما عدا اللي ليها علاقة بالكالر بروسيسنج. عشان كده قدرت افهم ان area V4 هي اللي ليها علاقة بالكالر بروسيسنج، والعكس صورة الالوان مش بتتحرك، استخدمتها عشان اشيل كل الاكتيفيتي اللي ملهاش علاقة بالموشن بروسيسنج، واللي اتبقى كان الاكتيفيتي اللي موجودة في area V5. ايه هي ال limitations of functional MRI؟ اول حاجة انه still يعتبر slow، لان كل سكان للهول برين تاخد حوالي 2 seconds، ودي مدة طويلة لان البرين activity بتحصل في خلال milli seconds.
بس ال spatial resolution is very good لأن بقدر أعرف ال activation ب accuracy of millimeters. تاني حاجة زي ما هتشوف في الفيديو ال MRI is a very noisy machine وحجمه ضيق فممكن يخليك claustrophobic. تالت حاجة ان حركة الشخص جوه ال MRI ممكن تغير مكان البرين وده بيأثر على السيجنال، بس المشكلة دي بنعالجها في الاناليسيس. رابع حاجة ان مبقدرش اعرف هل دي activation ولا دي activation لانهم لقوا ان البول سيجنال مرتبطة بالسينابتيك activity وده معناه ان synaptic activity هي اللي بتحتاج ال increase in blood flow. وزي ما انتوا عارفين synapses can be either inhibitory or excitatory. استخدام تاني لل MRI هو ال Magnetic Resonance Spectroscopy أو ال MRS، وعن طريقه بقدر أقيس ال level of certain metabolites أو neurotransmitters في locations محددة في البرين. استخدام تاني لل MRI هو ال Diffusion Tensor Imaging، ده عن طريقه بقدر أشوف ال white matter connections اللي موجودة في البرين. ده بيعتمد على ال concept of diffusion of water molecules ما بين ال axons of the neurons. دلوقتي هنشوف real functional MRI experiment سجلتها مع our collaborating lab at the neuroimaging unit at the Hulusi Behçet Life Sciences Institute at Chapa Faculty of Medicine at Istanbul University. تعالوا نشوف الاكسبيرمنت. دلوقتي هنتفرج على real functional MRI experiment. ده الجهاز الفانكشنال MRI 3 تسلا، ودي السبجكت اللي هتعمل الاكسبيرمنت. علشان الصوت العالي اللي هتسمعوه في الاكسبيرمنت بتاع الامراي ماشين لازم بنحط headphones to protect her ears. دلوقتي بتديها instructions انها لازم ما تتحركش جوه الماشين عشان الموشن artifacts اللي اتكلمنا عليها. لازم كمان تبقى قاعدة مستريحة لان الاكسبيرمنت بتاخد وقت، ممكن تاخد ساعة، فلازم تبقى قاعدة مستريحة. هنا بتديها instructions عن تدوس على انهي زراير تبع الاكسبيرمنت. وده ال emergency button لان كلنا بنطلع برا الاوضة بتاعت الماشين، فلو احتاجت انها تطلع لاي سبب كان بتدوس عليه. دلوقتي هيدخلوها جوه الام ار اي ماشين. زي ما انتم شايفين مكان ضيق، السكرين اللي بتبص عليها اللي فيها الاكسبيرمنت بتبقى فوق ظهر الام ار اي ماشين زي ما انتم شايفين. بعد كده بيركبوا لها مراية علشان تقدر تشوف بيها السكرين دي. السكرين محطوطة بالمقلوب، بعد كده المراية بتعكس اللي موجود على السكرين على وشها على عينيها علشان تقدر تشوف الاكسبيرمنت. بعد كده كلنا بنطلع برا. دي التعليمات على باب الدخول عشان محدش يدخل بأي حاجة معدنية. أول حاجة بياخدوا ال anatomical scan اللي هي ال structural MRI، وبياخدوها بال T1 relaxation time اللي اتكلمت عليها. ده الصوت بتاع السكانر وهو بياخد T1 scan. احنا دلوقتي ابتدينا ال functional MRI experiment. زي ما انتوا سامعين الصوت عالي جدا، وده واحنا برا الأوضة، فعشان كده جوه الأوضة كان لازم نلبسها الهيدفونز. الاكسبيرمنت هنا ليها علاقة بالايموشنال بروسيسنج والافكت بتاعه على الديسيجن ميكينج. مثلا هنا احنا بنلعبها لعبة في 4 كروت، هي بتختار كارت راندوملي. الكارت ده ممكن يكسبها فلوس او يخسرها فلوس او يكسبها ويخسرها في نفس الوقت بكميات مختلفة. وهي عليها انها تتعلم راندوملي برضو انهي كروت اللي بتكسبها وانهي كروت اللي بتخسرها. الفرق ان احنا هنا كمان زودنا
faces، والفيسز دي في منها مثلا بيبقى angry، في منها بيبقى neutral. فهنشوف اذا كانت implicitly يعني من غير ما تحس subconsciously بتختار الكروت بناء على الايموشنز بتاعت الفيسز ولا لا. طبعا في جزء تاني للتجربة، وده الفانكشنال ام ار اي سكان. زي ما انتم شايفين سكان للهول برين بيتعمل في ثانيتين على الصورة تحت. ودي الصورة دي نفس الحاجة اللي هي بتشوفها على الشاشة جوه بالظبط. هنا هما بيحضروا لل magnetic resonance spectroscopy scan. دي الشاشة اللي بيختاروا منها اللوكيشن اللي عايزين يعرفوا منه ال certain metabolites بتتغير ازاي. الصوت اللي شغال ده بتاع سكان تاني، مش بتاع ال MRS، بتاع حاجة اسمها arterial spin labeling. دلوقتي ده صوت السكان بتاع ال MRS. دي نتائج ال Diffusion Tensor Imaging DTI. هما دلوقتي قاعدين محتاسين عشان انا قلت لهم يطلعوا لكم تراك كويس. الالوان في ال DTI بتدل على الدايركشن بتاع الفايبر، مش مجرد عشان يطلعوا صورة جميلة وخلاص يعني. هنا هيعملوا selection لل brain stem وهيجيب الفايبرز اللي معدية من خلاله. هنا بنشوف ال corticospinal tracts. انا كلمتكم عن ال Neuro-vascular coupling concept with applications في ال fMRI وال PET scans. دلوقتي هكلمكم very briefly عن ال electrophysiology with applications in EEG and MEG. اول واحد عمل recording لل human brain activity كان اسمه هانس برجر. he was a German scientist. وعن طريق ان هو حط electrodes على السكال بتاع participant، لقى ان في change في electrical activity. كمان لقى ان electrical activity دي بتتغير لو subject closed his eyes وكان في relaxed state، او لو opened his eyes وكان in a focused and alert state. ولما عرض النتائج دي في مؤتمر في ألمانيا ما كانش في حد مصدقه ان ال electrical activity دي طالعة من البرين، والموضوع احتاج حوالي 20 سنة تانية لحد ما تم اثبات ان فعلا ال electrical activity دي كانت جاية من البرين.